عليكم الاخوان. اليوم بفضل الله تعالى جبنا لكم des appartements اللي كتسولونا عليه، كونوا واجدين. اليوم بتيسير من الله تعالى جبنا لكم des appartements اللي قرب ماكدونالد، طريق كازا. تفضلوا تقوموا معنا بالزيارة لهذه الشقة ما شاء الله. كنتواجدوا في طريق كازا قرب ماكدونالد بالضبط. كما كتشوفوا الاخوان، جبنا لكم des appartements واجدين الاخوان. كما كتشوفوا هنايا هذه témoin، كما كتشوفوا فيها صالون. المساحة الاخوان كتبدا من 59 متر حتى 82. كما كتشوفوا غادي تاخذوها بهاد la finition. كما كتشوفوا يعني deux chambres، صالون، و فيها parking collectif، يعني عندك ال parking ديالك. وكما كتشوفوا la cuisine كتمشي triangle، plaque ولا haute وال full، وعندها هنايا بالكون. وكما كتشوفوا عندنا la chambre الاولى اللي هي هذه ب les rideaux électriques، عندك البلاكار ديالك مولاي، ال carrelage في ال sol، salle de bain الاول اللي هو هذا كما كتشوفوا، يعني كيتعطى هكا الاخوان. وعندنا chambre اللي هي هذه الثانية اللي بالبالكون ديالها، وباقي les niveaux، باقي ال première وباقي ال troisième، deuxième و troisième. الاخوان عندنا dressing هنايا. كما قلت لكم الاخوان قرب ماكدونالد، يعني عندك واحد 2 دقائق على رجليك الماكدونالد. ثمن الاخوان اللي bonne affaire اللي هو 11 و500 ال mètre carré، يعني ثمن مناسب الاخوان بالنسبة للموقع. ومرحبا بكم الاخوان، واي تساؤل كيطرح في الاذهان ديالكم تواصلوا معنا عبر الارقام كتظهر على الشاشه. وساعة سعيده، والسلام عليكم.